المنتخب الوطني لكرة القدم فوزي غلام نشط ندوة صحفية عبر فيها عن افتخاره بتقمص ألوان المنتخب الوطني. فوزي غلام الظهير الأيسر لنادي سانت إتيان الفرنسي ينتظر أن يقدم الإضافة للمنتخب الوطني على الجهة اليسرى في الاستحقاقات المقبلة التي تنتظر أشبال المدرب فايد أليلوزيتش. Laisse-les prendre ce qu'ils veulent. جيت اليوم باه ندير la conférence de presse بنقول انني بعيد نلعب مع الجزائر، عندي la qualification باه نلعب مع الجزائر. دوك نشوف من بعد مع ال sélectionneur و la fédération نشوف كيف ما ندير. Mais déjà اني je suis content جينا مع الجزائر ونلعب مع الجزائر. الجزائر عندي في ال cœur تاعي، والله كان ياسر نبعي للجزائر. من بعد درك ça y est نلعب مع l'équipe nationale، donc عندي un devoir envers le peuple، وان شاء الله نقول le public ان شاء الله والله je vais donner le meilleur de moi-même pour la sélection et pour le pays نروح la Coupe du Monde ان شاء الله 2014. بإذن الله.